الحرام إلى المسجد الأقصى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. الله. وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير ما شاء الله. ولئن
واصبر للصابرين واصبر وما صبرك إلا واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير
بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله. شان قرآن، عظمت قرآن، برکت قرآن، جمعیت القرآن. ما شاء الله احسنت كذلك الله ما شاء الله. نعم نعم نعم. لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله. ما شاء الله يا شيخ، ما شاء الله. الله أكبر. بارك الله فيهم، بارك الله فيهم. لنريه من آياتنا إنه هو السميع وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا. ما شاء الله. ذرية من حملنا معه إنه كان عبدا شكورا. وآتينا موسى الكتاب
ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن غدوا كبيرا. فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد ثم رددنا لكم الكرة عليهم ثم رددنا لكم الكرة عليهم ثم رددنا لكم الكرة عليهم وجعلناكم أكثر نفيرا. ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا. إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم
أحسنتم فلها إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها فإذا وليدبروا ما علوا تدبيرا بسم الله الرحمن الرحيم والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى بسم الله الرحمن الرحيم والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى صدق الله العظيم. ماشاء اللہ، جزاک اللہ. ہمارے مصر سے تشریف لائے ہوئے معزز مہمان
جناب قاری صلاح سلیمان حفظ اللہ. بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح واستغفره إنه كان توابا. صدق الله